بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو عليه المسيح. ما يجادل بآيات الله إلا الذين كفروا ولا يغررك تقلبهم في البلاد. كذبت قبلهم قوم نوح وعاد عذاب من بعد ما كل أمة برسولهم ليأخذوا وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق وأخذتم كيف كان عقاب. وكذلك حق القول مع ربك على الذين كفروا أنهم أصحاب النار. الذين يعملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. ربنا أدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم ومن ذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. وقهم السيئات ومن تقع السيئات يومئذ فقد رحمته وقاب ذلك والفوز العظيم. إن الذين كفروا ينادون لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسهم إذ تدعون إلى الإيمان فتكفرون. قالوا ربنا مسنا اثنتين وأحييتنا اثنتين وأغرقتنا بذنوبنا فإلى خروج من سبيل. ذلكم بأنه إذا دعا إلى الله وحده كفرتم وإن يشرك به تؤمنون والحكم لله العلي الكبير. هو الذي يريكم آياته وينزل لكم من السماء رزقا فما تذكروا إلا من ينيب. فادعوا الله مخلصين له الدين لو كره الكافرون. رفيع الدرجات ذو العرش يلقي الروح من أمره إلى من يشاء من عباده لينذر يوم التلاق يوم هم بارزون لا يخفى عليه على الله منهم شيء. لمن الملك اليوم لله الواحد القهار. اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا تظلم اليوم إن الله سريع الحساب. وأنذرهم يوم الآزفة إذ القلوب لدى الحناجر قادمين ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع يعلم خائنات الأعين وما تخفي الصدور والله يقضي بالحق. والذين يدعون من دونه لا يقضون بشيء إن الله هو السميع البصير. أولم يسيروا بالأرض وينظرون كيف كان عاقبة الذين كانوا من قبلهم كانوا أشد منهم قوة وآثارا في الأرض فأخذهم الله بذنوبهم وما كان لهم من الله من واق. ذلك بأنهم كانت تأتيهم رسل بالبينات فأخذهم الله إنه قوي شديد العقاب. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وهامان وقارون فقالوا ساحر كذاب. ولما جاءهم بالحق من عندنا قالوا اقتلوا أبناءنا الذين آمنوا معه واستحيوا نساءهم وما كيد الكافرين إلا في ضلال. وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدعو ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد. وقال موسى إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب. وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانا تقتلون رجلا يقول ربي الله وقد جاءكم البينات من ربكم وإن يكن كاذبا قادر وعليه كذبه فإنك يقول صادق يصيبكم بعض الذي يعظكم إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب. يا قوم لكم الملك اليوم ظاهرين بالأرض ومن ينصرون من بعد الله إن جاءنا. قال فرعون ما أريكم إلا ما أرى وما أهديكم إلا سبيل الرشاد. وقال الذين من آمن يا قوم إني أخاف عليكم مثل يوم الأحزاب مثل داب قوم نوح وعاد وثمود والذين آمنوا والذين من بعدهم وما الله يريد ظلما
بالعباد ويا قوم إني أخاف عليكم يوم التناد يوم تولون مدبرين ما لكم من الله من عاصم من يضل الله وما له من عاد ولقد جاءكم يوسف من قبل بالبينات فما زلتم في شك مما جاءكم به حتى إذا هلك وقلتم لن يبعث الله من بعده رسولا كذلك يضل الله من هو مسرف مرتاب الذين يجادلون بآيات الله بغير سلطان هذا قبل مقتا عند الله وعند الذين آمنوا كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر جبار وقال فرعون يا مان ولي صرحا لعلي يبلغ أسباب السماوات واطلع إلى إله موسى وإني لأظنه كاذبا وكذلك زين لفرعون سوء عمله وصد عن سبيله وما كيد فرعون إلا في تباب وقال الذين آمنوا يا قوم اتبعون أهديكم سبيل الرشاد يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا وإن الآخرة هي دار القرار من عمل سيئات لا يجزى إلا مثلها من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة فتدعونني إلى النار تدعونني لا أكفر بالله وأشرك بما ليس لي به علم وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار لا جرم أن ما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة وأن مردنا إلى الله وأن المسرفين هم أصحاب النار فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد ووقاه الله سيئات ما مكروا وحاق بآل فرعون سوء العذاب النار يولدون عليها غدوا وعشيا يوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب وإذ يتحاجون في النار ويقول الضعفاء للذين استكبروا إن كنا لكم طبعا بل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار وقال الذين استكبروا إنا كل فيها إن الله قد حكم بين العباد وقال الذين في النار لخزانة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب قالوا أولم تكن تأتيكم رسولكم بالبينات قالوا بلى قالوا وما دعاء الكافرين إلا في ضلال إن لننصر رسلنا والذين آمنوا بالحياة الدنيا يوم القيامة يوم يقوم الأشهاد يوم لا ينفع الظالمين معذراتهم ولهم لعنة ولهم سوء الدار ولقد آتينا موسى الهدى وأورثنا بني إسرائيل الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب واصبر إن وعد الله حق واستغفر لذنبك وسبح بحمد ربك بالعشي والإبكار إن الذين يجادلون بآيات الله بغير سلطان آتاهم إن في صدورهم إلا كبر ما هم ببالغه واستعذ بالله إنه هو السميع العليم البصير لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون ما يستوي الأعمى والبصير والذين آمنوا وعملوا الصالحات ولا المسيح قليلا ما تتذكرون إن الساعة لآتية لا ريب فيها ولكن أكثر الناس لا يؤمنون وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عباداتي سيدخلون جهنم داخرين الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن الله لا ذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون ذلكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو وعنا توفقون كذلك يوفق الذين كانوا بآيات الله يجحدون الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم وأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين الحمد لله رب العالمين قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله لما جاءني البينات من ربي وأمرت أن أسلم لرب العالمين
هو الذي خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم يخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتكونوا شيوخا ومنكم من يتوفى من قبل ولتبلغوا أجلا مسمى ولعلكم تعقلون والذي يحيي ويميت وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون ألم تر إلى الذين يجادلون في آيات الله أنى يسرون الله الذين كذبوا بالكتاب وبما أرسلنا به رسلنا فسوف يعلمون إذ الأغلال في أعناقهم والسلاسل يسحبون في الحميم ثم في النار يسجرون ثم قيل لهم أين ما كنتم تشركون من دون الله قالوا ضلوا أنا بل لم نكن ندعو من قبل شيئا فذلك يجل الله القابلين ذلكم بما كنتم تفرحون بالأرض بغير الحق وبما كنتم تمرحون ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها وبئس مثوى المتكبرين فاصبر إن وعد الله حق وإما نرينك بعد الذين وعدهم أو نتوفينك فإلينا يرجعون ولقد أرسلنا رسلنا من قبلك منهم من قصصنا عليك ومنهم من لم نقصص عليك ما كان لرسول أن يأتي آيات إلا بإذن الله فإذا جاء أمر الله قضي بالحق وخسر هنالك المبطلون الله الذي جعل لكم الأنعام ولتركبوا منها ومنها تأكلون ولكم فيها منافع ولتبلغوا عليه حاجة في صدوركم وعليها وعلى الفلك تعملون ويريكم آيات وهي آيات الله تنكرون أولم يسيروا في الأرض وينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أكثر منهم وأشد قوة وأثاروا في الأرض وما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون فلما جاءهم رسول بالبينات واروا بما عندهم من العلم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون فلما رأوا بأسنا قالوا آمنا بالله وحده وكفرنا بما كنا به مشركين فلم يكن ينفعهم إيمانهم لما رأوا بأسنا سنة الله التي قد خلت في عباده وخسر هنالك الكافرون